اولا طبعا اهلا بيكم في حلقة جديدة. ثانيا النهاردة موضوعنا هيكون الصفة فيل، واللي مهمة جدا كصفة، وده عشان بتدخل في جمل كتير واستخدامات اكتر. تقريبا ما بين كل جملة والتانية نستخدمها، ووارد جدا تكونوا تستخدموها بشكل تلقائي بدون تفكير، وبتعرفوا كمان تستخدموها صح عن طريق الحس اللغوي. بس دلوقتي تعالوا نتكلم عنها بشكل مفصل شوية علمي، ونشوف عليها أمثلة كتير. Also, seid ihr bereit? Lasst uns anfangen. Was ist die Wichtigkeit von diesem Adjektiv? ما هي أهمية هذه الصفة؟ Es beschreibt Maße, Mengen, Gewichte. Es folgt vagen numerischen Attributen und ergibt eine unbestimmte Menge. تلك الصفة تصف الكميات والأوزان والأحجام، بتعبر يعني عن كمية حاجة معينة، وهي تعتبر أو تصنف من ضمن الصفات العددية المبهمة. يعني إيه مبهمة أو ليه بنقول عليها مبهمة؟ عشان بتعبر عن كمية غير معروفة. بمعنى أصح هي معناها الحرف كتير، فلما أقول معايا فلوس كتير فكده أنا كلامي مبهم، ما حددتش كتير قد إيه أو بالنسبة لمين. أنا ممكن أقول أنا معايا فلوس كتير، أنا معايا 100 جنيه، دي بالنسبة لي مثلا كطالبة كتير. ممكن شخص تاني أنا معايا فلوس كتير فهو بيتكلم عن 1000 جنيه، فالكلام مبهم، هي كتير بالنسبة له. Und es gibt zwei Arten davon. في نوعين أو استخدامين للصفة دي. Erstens mit dem Singularnomen ohne Artikel. Zeit, Geld. In diesem Fall also kommt dieses Adjektiv immer in diesem Form. viel. مع الأسماء أول استخدام ليها هو مع الأسماء المفردة اللي ملهاش article، ملهاش أداة، وما بتتعدش. ما بتتعدش مش ان ملهاش جمع، كلمة جمع، لا هي ليها كلمة جمع بس ما بتتعدش في الحياة العامة. وبتيجي دايما في شكلها العادي. طيب هنفهم اكتر دلوقتي. Sie werden auch nicht dekliniert, wenn sie vor einem Substantiv im Singular ohne Artikel stehen. تاني معلومة عن أول استخدام هنعرفها عن النوع ده هي إنها مش بتتصرف. يعني في العادة اتعلمنا إن أي صفة بتتصرف حسب الاسم اللي جاي بعدها. زي مثلا schönes Mädchen، فتاة جميلة. هنا الصفة جميلة تتصرف حسب الأداة أو الارتيكل بتاع كلمة فتاة، هو das Mädchen، عشان كده قلنا schönes حطينا اس Mädchen. طب تاني معلومة عن الاستخدام دوت. Wenn andere Attribute mit diesem Adjektiv einhergehen, dann werden die anderen Attribute ganz normal dekliniert und nehmen das Ende des Nomens wie gewöhnlich. تالت معلومة هنا هنعرفها عن النوع الأول هو إنه ممكن يجي معاها صفة تاني في نفس الجملة بتصف كمان نفس الاسم اللي هي بتصفه. زي مثلا لما نقول معايا فلوس كتير جديدة، ساعتها هنصرف الصفة اللي معاها عادي جدا حسب أداة الكلمة، لكن هي برضو مش هتتصرف طالما الصفة زي ما اتفقنا في النوع الأول مفرد مع اسم مفرد وملهاش أداة وبتعبر عن حاجة لا تعد. Das war bis jetzt das erste Typ von diesem Adjektiv. Wir haben schon die gesamte Information darüber genannt. Jetzt lasst uns viele Beispiele über jede einzige Information beobachten. طب كده يكون قلنا كل حاجة عن النوع دوت، بس أكيد لسه الموضوع مش مفهوم وغامض. فتعالوا بقى نشوف الأمثلة بتاعتنا اللي هتوضح لنا معلومة كويس جدا. أول Beispiel: Ich habe viel Geld. Ich habe viel Geld. معايا فلوس كتير. طيب أول حاجة viel Geld، ما صرفناش الجلد أدتها das، ما قلناش vieles Geld. Ich habe viel Geld. viel زي ما هي viel اتحطت في مكانها زي ما قلنا، جت زي ما هي كده. ليه؟ لأن جلد دي أول حاجة ملهاش article، مفيش das، مفيش article، مفيش أداة، جت جلد على طول. تاني حاجة هي لا تعد. كلمة جلد ملهاش جمع. ممكن اعد الفلوس ذات نفسها جنيه 2 10، بس جلد فلوس
ما بنجمعهاش. ich habe viel Geld. طيب تاني مثال. ich habe nicht viel Zeit. ich habe nicht viel Zeit. ليس لدي كثير من الوقت. كلمة Zeit برضو جت من غير أداة، وبرضو هي ما بتتجمعش. هتقولوا لي ازاي هي مش Zeit جماعة Zeiten؟ ده لما يكون معناها كلمة مثلا ايه، اوقات، اللي هو انا مش عندي اوقات النهارده، او خلونا نشرحها اكتر. لما نقول انه مثلا الكوره ليها اوقات، الملعب بيفتح في اوقات عشان نأجره ونلعب فيه كوره عادي، فالتسايتن بتاعه الملعب محدده. دي Zeiten von diesem Fitnessstudio ist bestimmt. لكن دلوقتي لما نقول Zeit هنا ما بتتجمعش، ده معناه ان انا اقول انا مش عندي وقت، انا عندي وقت استقبلك، انا مش عندي وقت استقبلك مثلا. ما ينفعش، او حتى بالعربي كده ما ينفعش نقول انا مش عندي اوقات استقبلك، بنقول انا ما عنديش وقت. كذلك في الدويتش وفي الانجليش على فكره I have no time، بس هل يقولوا I have no times، ما عنديش اوقات، لا I have no time على طول. وبرده في الدويتش ich habe nicht viel Zeit، ما عنديش وقت، محدش بيقول ما عنديش اوقات. فدي الفكره. بلس انها ما جاش معاها قبلها ارتكل، ما جاش معاها اداه زي ما قلنا، فكده الشرطين توفروا. فالسايت بتيجي دايما، او لما بتيجي في معنى ان هو انا ما عنديش وقت مثلا، والوقت خلص مثلا بتاع الامتحان، بتيجي دايما معاها فيل. اوكي طيب. تالت مثال ich trinke jeden Tag viel Wasser. ich trinke jeden Tag viel Wasser. اشرب كل يوم الكثير من الماء. كلمة Wasser جت هنا معهاش ارتكل، وكمان ما بتتجمعش. تمام، يبقى كده فيل بتيجي زي ما هي بشكلها، ما بتتصرفش اهي، نيش ديكلانيات زي ما قلنا، ما اتصرفتش، ما جاتش مع ما قلناش مثلا فيل سكيلت وده فيل سايت وده فيل سواسا، لا جت ثابته فيل فيل فيل، وجاي معاها الاسم اللي بعدها ما عندوش ارتكل ولا يجمع. Jetzt haben wir Beispiele über die erste Information angewendet. Und zwar Substantiv im Singular ohne Artikel. كده شفنا 3 أمثلة بسيطة قوي على أول معلومة قلناها. تعالوا دلوقتي نكمل. Ich trinke täglich viel frischen Saft. Ich trinke täglich viel frischen Saft. أشرب يوميا الكثير من العصير الطازجة. طيب تعالوا نقول أول حاجة، احنا قلنا ان لازم الكلمة تكون ما بتتجمعش. هتقولي طب مع عصير بتجمع، زفت زفت، ازاي تقولي ما بتتجمعش؟ بتتجمع كنوع. سكبت في لتوبن فون زفت، في انواع كتيرة قوي من العصاير، لكن ما ينفعش نقول انا بشرب دلوقتي في ايدي كوبايه عصير، انا بشرب عصاير، او عشان انا بشرب كميه كبيره فاقول انا بشرب عصاير. كده هتتفهم ان انا ماسك عصير فراوله ومانجا وبرتقال وبشرب التلاتة، لا انا بشرب عصير، غير معلومه الكميه. تمام. طيب فيل جت ثابته زي ما هي، زي ما احنا قلنا دايما فيل زفت، فجي معاها صفه تانية اللي هي طازج فريش، لكن فريش اتصرفت. يبقى زي ما قلنا فيل لو وقفت معاها اي صفه تانية بتتصرف عادي جدا مع الكلمه الموجوده، الا فيل تيجي زي ما هي كده طالما الكلمه مفرده معاش ارتكل وما بتتجمعش. ich trinke täglich viel frischen Saft. طيب مثال كمان، طيب نفهم اكتر برضو. es gibt viel altes Holz. es gibt viel altes Holz. يوجد الكثير من الخشب القديم. es gibt viel altes Holz. Holz خشب، برضو نفس الفكرة، ممكن نقول أخشاب. لو قلت في هنا أخشاب كتير هيتفهم إن في أنواع خشب كتير، خشب زان، خشب أرابيسك، لكن كمية خشب بنقول خشب، ما بنقولش أخشاب. أنا عندي خشب، الكنبة معمولة من خشب، لو قلت أخشاب فهتسأل إيه ده اشمعنى أخشاب، هي معمولة من أخشاب كتير فيها كذا نوع، فلا هي خشب واحد بس. تمام.
Es gibt viel altes Holz. عشان كده viel هنا زي ما هي جت مع كلمة مفردة واقفة لوحدها بدون ارتكل ما بتتجمعش، وعشان نجي معاها صفة تانية وهي alt اللي هي قديم، الصفة اتصرفت مع أداة بتاعت هولز عادي جدا. Es gibt viel altes Holz. طيب تالت مثال واخر مثال. viel kalte Milch ist sehr gut für die Kinder. viel kalte Milch ist sehr gut für alte Kinder. für die Kinder. Entschuldigung. الكثير من اللبن المثلج جيد جدا من اجل الاطفال. نفس الفكرة فيل زي ما هي جي معاها صفة تانية كالت. كالت خدت الأداة بتاعت التصريف بتاع الأداة بتاعت ميلش اللي هي دي ميلش بقت كالت. فيل كالت ميلش. طيب كده شفنا أول نوع أو أول طريقة نستخدم بيها فيل. Der zweite Typ der numerischen Attribute viel. دلوقتي هنشوف النوع التاني أو الشكل التاني منها. Wir hatten erwähnt, dass das Adjektiv will nicht dekliniert wird, wenn es mit einem Substantiv im Singular ohne Artikel steht. احنا قلنا انها بتيجي في الشكل الاول لما يكون مع اسم مفرد بدون اداة. في الحالة دي مش بتتصرف وبتيجي زي ما هي كده ثابتة فيل. نفتكر كويس. لكن wenn es jedoch mit einem Substantiv im Plural ohne Artikel vorkommt wird es dekliniert. طب لو جت مع اسم جمع وبدون ارتكل بتيجي في شكلها العادي لكن لازم تكون متصرفة، يعني بدون اداة برضو، مفيش اداة مفيش ارتكل بس اسم جمع، فكده هنبتدي بقى نصرفها هتبقى دايما فيلة. تعالوا نشوف امثلة. viele Menschen gehen in die Rente. viele Menschen gehen in die Rente. الكثير من الناس احيلوا على المعاش. تاني مثال. hilft vielen kranken Menschen. طب ليه vielen هنا مش فيلة؟ علشان هي داتيف والجمع الداتيف هتبقى vielen. hilft vielen kranken Menschen. يعني هنمشي على القاعدة عادي، الجمع الداتيف بتحط له n طالما مفيش ارتكل. hilft vielen kranken Menschen. طيب wegen vieler alter Probleme kann sie nicht mehr arbeiten. wegen vieler alter Probleme kann sie nicht mehr arbeiten. بسبب الكثير من المشكلات القديمة لا تستطيع هي العمل. طب اشمعنى هنا فيلر اخرها ار؟ علشان wegen هنا هي جنتيف. بمعنى اصح فيلا هتيجي متصرفة بتصريفات الجمع العادية جدا. الجمع مع الداتيف بياخد ار، الجمع مع الداتيف بياخد ان، الجمع مع النوميناتيف بياخدش حاجة، الجمع مع الاكوزاتيف ما بياخدش حاجة، فالجمع طبعا من غير اداة، يعني هتمشي على القاعدة عادي جدا. تمام. رابع مثال في الاكوزاتيف. ich esse viele Bananen. ich esse viele Bananen. اكل الكثير من الموز. فيلا اتصرفت عادي جدا. الجمع يا جماعة، الجمع اي جمع ومنه الصفة فيلا يكون مع الجينيتيف بتتحط لها ار عشان مفيش ارتكل. لما يكون في الداتيف بتحط لها ان عشان مفيش ارتكل. لما يكون في النوميناتيف او الاكوزاتيف ما بتحطش حاجة، بتحط الاي بس فيلا. فمشيت عادي جدا. ده عشان ايه؟ عشان جمع ومعهوش ارتكل. حلو. طيب konzentriert. Jetzt haben wir es mit Nomen im Plural und im Singular aber ohne Artikel gesehen. Was, wenn es einen Artikel gibt dann? Die Antwort lautet, es ist die gleiche mit Plural oder Singular, wenn es einen Artikel gibt. ركزوا كويس قوي. هننقل نقلة مهمة جدا. لحد دلوقتي شفناها مع الجمع والمفرد بدون أداة في الحالتين. طب لو في أداة، الإجابة إنه طالما في أداة فبتتعامل مع الأسماء الجمع أو الأسماء المفرد نفس المعاملة. يعني خلاص بقى مش فارقة معايا الاسم ده بيتجمع ما بيتجمعش، مش فارقة معايا
طالما في اداة نفس المعاملة. طب ايه هي المعاملة دي اصلا؟ هي انها بتتصرف زي اي صفة عادي جدا طالما في اداة. جمع مفرد بقى احنا هنمشي على القاعدة. Beispiele. طيب نشوف امثلة. Der viele kalte Saft ist sehr gut. Der viele kalte Saft ist sehr gut. الكثير من العصير البارد جيد جدا. هو مش الزفت دوت قلنا من شويه انه لا يعد وحواراته كتير؟ بس خلي بالك هنا في دير، هنا في اداه، عشان كده صرفناها. der viele kalte Saft عادي جدا، صرفناها كأن هي زفت دوت ايه، اداه. هو اسم مفرد ومعاه اداه فصرفنا ان ده اسم مفرد، خلاص عادي. der viele kalte Saft ده عشان نوميناتيف ففيلا جت من غير اي حاجه، فيلا كده. خلاص. تاني حاجه ich habe einen vielen kalten Saft. برضو هنا في اداه unbestimmt بس في اداه اللي هي einen vielen kalten Saft. احنا مش قلنا من شويه ان الزفت دوت ما بيتجمعش حواراته كتير؟ ايوه بس في einen، عشان كده عادي زي اي صفه مشيناها ان ديت اكوزاتيف فجبنا فيها ان في الاخر. تالت مثال man fühlt sich besser mit dem vielen kalten Saft. Man fühlt sich besser mit dem vielen kalten Saft. يشعر المرء بتحسن مع كل هذا العصير البارد، يعني بيشرب عصير بارد كتير بيحس التحسن. هنا في أداة mit dem vielen kalten Saft، وهنا احنا في الداتيف حاطينها ان زي أي صفة عادي. رابع مثال die vielen jungen Männer können alles schnell erledigen. Die vielen jungen Männer können alles schnell erledigen. يمكن العديد من الشباب أن يفعلوا كل شيء بسرعة. طيب mit den vielen jungen Männern kann ich die Arbeit sehr schnell bearbeiten. يبقى مع هذا العدد الكبير من الشباب يمكنني إكمال العمل بسرعة كبيرة. يبقى كده شفنا إنه جمع مفرد داتيف اكوزاتيف نوميناتيف مش فارقة طالما في ارتكل اداة دير او einen يعني bestimmt oder unbestimmt يبقى عادي جدا هتمشي اي قاعدة على اي صفة زي ما بتمشي على فيل. دلوقتي وصلنا لنهاية حلقتنا، واتمنى كل شيء يكون واضح ومفهوم، ولو في اي اسئلة اكتبوها لنا في التعليقات، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. تشوس.